السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في القناة تاعي مرندا مع ام هداية. وما ننساش الاخوات اللي اول مرة كيشاهدوا القناة ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. طبعا اذا كنتي مهتمة، هنا كما كتشوفوا معنا عندي هاد الخدمة هذه كما شفتوا معايا في الصورة، عندي فيها 5 ديال الغريزات. بقاو مع فيديو حتى الاخير وثم ان شاء الله يا ربي الطريقة. والى عجبكم الفيديو طبعا فضلا وليس امرا مشي like وشي commentaire زوين. غنحاول نقرب لكم شنو اسمه الصورة الكاميرا. هنا كما كتشوفوا معايا عندي الخيط مبروم على 3 كيف العادة باش يبان لكم في الخدمة. هنايا عندي 5 ديال الغريزات كما سبق لي ذكرت لكم. وبالنسبة للخدمة ديالنا هنايا غادي نعملو كرميطه وفوق منها الزواقه بشكل مختلف، وكرميطه ديالنا كطلع على جوج الالوان كما شفتوا معايا في الصورة. بقاو مع فيديو حتى الاخر. ها نتوما كما كتشوفوا معايا عملت بناء الغرز يتتكون من 5 غرزات، مشيت ورجعت فيهم كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نرجع في الخدمة ديالي نخدم حصيره عادية، الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة، وهذه غرزه الخامسة. نعاود نضرب في الثوب، نضرب في الثوب، نضرب غرزه الاولى، غادي نخلي الغرزه الثانية وكنمشي نضرب في الغرزه الثالثة. هانتوما كما كتشوفوا معايا نخلي الغرزه الثالثة والرابعة، كنجي نضرب في الغرزه الاخيرة اللي هي الخامسة، كنضرب في الثوب، نعاود نرجع في هذا الخيط هذا، كنعمر في هذا الخيط هذا، كنعمر فيه جوج الغريزات، وكنجي لهذا الخيط سوا نعمر فيه جوج الغرزات، نعاود نضرب في هاد الغريزة اخر خمسة، كنضرب فيها ما كنساهاش، كنعاود نضرب في الثوب ونرجع في هاد الغرزه ديالي عاديين باش كنثبت الخدمة ديالي. كنمشيو نعاود نرجع فيهم، عاد كنبدا نحك فوق الخدمة ديالي. هنا كنضرب الغريزات ديالي كاملين، ما كنسى حتى وحده وما كنزيد حتى وحده، نفس الخدمة اللي كنخدم، نفس العوينات اللي كنخدم بهم في الاول، كنبقى هكذاك ماشية على نفس الطريقة ديال الكرميطه ديالي، ما كنزيد ما كننقص. هنايا كما كتشوفوا معايا كنضرب غريزة هذه الاولى عاوتاني، ونضرب غريزة الثانية، ونضرب غريزة الثالثة، وغريزه الرابعة، وغريزه الخامسة. ها هي فين عندي اللي هي الغرزه الخامسة، وكفتو ملي كنعاود نضرب في الثوب نتوما كتشوفوا معايا، نعاود نضرب غريزة الاولى. ها هي شنو غادي ندير، غندير الخيط كدائره يديها ونحبك على الخدمة ديالي، كنحبك عليها الخيط الاول والخيط الثاني. ها هو كما كتشوفوا معايا هنايا حبكت على هاد الخدمة هادي جوج ديال الحبكات. نعاود نضرب هاد الغريزة اللي هي الوسطانيه ونحبك عاوتاني هذا الخيط هذا جوج الحبكات ديالي ونضرب في هاد الغريزة. ها نتوما نعاود نضرب في الثوب ونضرب في هاد الغريزة هادي الاولى. ودابا غادي نخلي هاد الغرزه وعلى هاد الوسطانيه وكنضرب فيها باش كنخلي هاد الخيط ديالي هيدا. نعاود نجي لهاد الغرزه وكنضرب فيها باش كنخلي هاد الخيوطه هادي وهادو هيدا، وكنعاود نرجعهم. نرجع لهاد الخيط نعمر فيه جوج الاولى وغرزه الثانية، هانتوما كتشوفوا. نرجع لهذا الخيط حتى هو كنعمر فيه الغرزه الاولى والغرزه الثانية. نرجع لاخر غرزه اللي ها هي في عندي هنايا فيها بهذه الطريقة، ونعاود نضرب في الثوب. نرجع عاوتاني نعاود نفس الخدمة الاول، نضرب الغرزه الاولى والغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، الرابعة، الخامسة، نمشي نرجع ثاني نحبك على الخدمة ديالي. ابقاو مع الفيديو حتى الاخر وتفهموا ان شاء الله يا ربي الطريقة. دابا غادي نعمر عاوتاني الزيت كاملين، كنعمرهم كنمشي وكنعاود نرجع فيهم، نرجع. من بعد ما مشيت ورجعت، دابا شنو غادي نعمل عاوتاني؟ نعاود نرجع في الغرزات ديالي، ها هي نرجع فيهم. دابا غادي نضرب الغرزه الاولى بهذه الطريقة هذه، نعاود نضرب الغرزه الثانية، نضرب الغرزه الثالثة، الرابعة، الخامسة، ها هي الخامسة والاخيرة. هنا عاوتاني كنضرب في الثوب. دابا شنو غنعمل؟ غادي نضرب الغرزه الاولى بهذه الطريقة، ندير الخيط ديالي كدائره ونبدا نحبك على هاد الخدمة هادي كيما خدمت، كيما حبكت في الاول غادي نحبك عليها. دابا عاود جوج ديال الحبكات، الحبكة الاولى والحبكه الثانية. من بعد غادي نجي غادي نضرب غريزة هنايا ونعاود نضرب في الثوب. دابا شنو غادي ندير؟ من بعد ما دفنت الخيط ديالي الاول غادي نجي نفس البلاصة اللي دفنت فيها الخيط، غادي نركب خيط اخر جديد ونبدا خدمة اخرى باللون اخر اللي هي نفس الخدمة ديال الكرميطه، غادي نبداها باللون مغاير. هنا كما شفتوا معايا انا عندي مخدومة كما شفتوا في الصورة جوج. هانتوما غادي نعاود نفس الطريقة. هنا نجي نضرب هنايا في هاد الغريزات هادو، غادي نعمل جوج الخيوطه بهاد الطريقة، نعاود نرجع نخدم في الثوب، نعمر الخيط فيه جوج الغرزات. هانتوما نعمر فيه جوج الغريزات، الغريزة الاولى والغريزة الثانية. نرجع لهاد الخيط حتى هو كنعمر فيه عاوتاني جوج الغريزات كما عملت من قبل. كنكمل الخدمة ديالي بطريقة عادية، غير هو كنبدل اللون ديال الخيط. نضرب عاوتاني في الثوب. من بعد عاوتاني ما نسالي هاد ال couleur هذا اللي عندي هنايا في هذا اللون هذا اللي عاطيني صفر، غادي نعمل به وهيدا كنخدم بالخدمة ديالي الزواقه. كنسالي زواقه بلون ونعاود نخدم خدمة اخرى بلون. ها نتوما كتشوفوا معايا، شفتوا شحال كتجي زوينة الصراحة جوج الالوان. نعاود نضرب في الثوب ونخدم ديالي بطريقة عادية كما خدمت في الاول. ما كاينلاش نطول لكم، بقاو مع الفيديو. نتوما من بعد عاوتاني كنحبك فوق هاد الحبيكه هادي، يعني نفس الخدمة. يعني نفس الخدمة كنعاود غير هو بلون اخر. هنايا عاوتاني نضرب في الثوب، نعاود نضرب في الغريزة هادي ونجي لهنا نضرب فيها ونخلي عين اخرى باش كنخلي هاد الخويط هذا وكنعمر فيه جوج الغريزات. نعاود نضرب في العين هادي ونخلي خويط، نعاود نضرب في الثوب، نرجع نعمر في هاد الخيوطه هادو. هاد الخيط هذا كنعمر فيه جوج ضربات، نعاود نجي لهاد الخيط هذا حتى هو كنعمر فيه جوج ضربات. نعاود نضرب في هاد الغريزة هادي ونضرب هنايا في الثوب ونرجع في الخدمة ديالي. نضرب الغريزة الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة ونمشي ونرجع. عاد كنبدا نحبك عاوتاني الحبيكه ديالي، يعني سهلة بالنسبة للمبتدئه. هانتوما كما كتشوفوا الخدمة ديالنا كيفاش كتجي. انا هنا حيتاش ما حطيتش العقد التصوير لان كنخدم وكنصور، هانتوما تشوفوا معايا. دابا عاوتاني كنحبك على هاد الخدمة هادي، كنضرب عاوتاني في الثوب وكنرجع نعمل نفس الحاجة حتى كنكمل الخدمة ديالي. من بعد ما نسالي هاد اللون عاوتاني هذا نقدر نعمل لون اخر وكنستمر بنفس الطريقة. دابا هنايا كما كتشوفوا معايا عندي هاد اللون هذا حتى هو مبروم على 3. غادي نجي لهنا غندخل من هاد العين هادي الخيط ديالي، كنثبت الخيط ديالي بهاد الطريقة هادي هايدا بهاد الطريقة، ونعاود ندخل الابره من هاد العين هادي وكنخرجها من العين الفوقانيه. نعاود الضربة ديالي باش كتجيني الخدمة ديالي مهتكه باينة. هانتوما دابا هادي كنزوقوها لانني حابكه حبكت فوق ملي كنت كنخدم باللون ديالها، وبغيت دابا نزوقها بهذا اللون هذا كما شفتوا معايا في الصورة. نعاود ندخل الابره من هاد الغريزة هادي ونخرجها من هاد العين، ها هي بهاد الطريقة. ها نتوما كتشوفوا معايا. ودابا عاوتاني غادي ندخل الخيط ديالي غير باش ما يبانليش ديك المشكل الاخر، وغنعاود ندخل من نفس العين ونعدل الزواقه ديالي اخرى. هانتوما بعد ما تشوفوا معايا او كندخل انا في هاد العين هادي، كنبقى ندخل ونخرج في هاد العينين هادي. من بعد غادي ندخل اخر دخله وكنجي هنا نعاود ندخل الابره ديالي من هاد العين هادي باش كنجبدها من هاد العين هادي اللي هي من الفوقي، من هاد العين هادي اللي فوق من اول كما شفتوا خرجتوا معايا الابره. نعاود نرجع الابره ديالي من الاسفل باش ما يجينيش ديك المشكل ديال الخيط من الفوق يبان. كندخل الابره ديالي من تحت ونعاود ندور الخيط ديالي كدائره جالسريه ونحبك على هاد الحبكة هذه كما شفتوا معايا بنفس الطريقة اللي حبكت عليها في الاول. كتجي الصراحة زوينة وانيقه كما شفتوا معايا من خلال الصورة. صافي كنبقى نحبك عليها هيدا. تقدروا تخدموها ب4 الغرزات، تقدروا تخدموها ب5 الغرزات على حسب الذوق ديال الانسان وعلى حسب العرض اللي كيبغي الانسان في الرنده. ايوا نتوما كما كتشوفوا معايا هنايا. هذا هو الفيديو اللي كان اليوم. كنتمنى من الله ان الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو طبعا ما تنساوناش بال like فضلا وليس امرا باش يوصلكم الجديد، وفيديو يوصل اكبر عدد بالنسبة للاخوات اللي باغي يستافدوا من الفيديو. وكنتمنى انكم وصلتكم فكرة وبقاو مع الطريقة. ها انتم كتشوفوا معايا هاد اللون مع هاد الشهبي صراحة جا زوين وانيق. دابا هنا ملي غنوصلوا لهاد اللون هذا ديال اللي طرس به غادي نطرزوه باللون اخر مغاير. الثوب اللي في اللون ديال الثوب اللي هو في الزرق باش كيعطينا واحد المنظر احسن. انا هنا دابا غير كنشارك معكم فكرة والسلام. ها نتوما شفتوا هنايا الا طرست على هذا اللون هذا ما كيباناشي نهائيا. من احسن طرزوه بلون اخر اللي هو الشهبي باش كتخلفوا الالوان، وهيدا كتجي عطية المنظر احسن.